قربنا هات يا امير يا ابني. احنا وطل فاضل له 5 6 بيوت هات ونوصل عنده. تعالوا نقعد هنا نستريح شويه عشان الواحد صايم وتعبان. ايوه. هو الراجل ده عارفك يا بيا؟ عارفني؟ ده ايه اللي عارفني يا ابني؟ ده الراجل ده اول ما يشوفنا هياخدنا بالاحضان وطل ما يسيبناش ابد، وممكن يذبحنا جاز بطاط كمان. جاز بطاط سلاق. لاش بقى ده ما شفتوش من زمان، ده عشرة عمر ده عشرة عمر. احنا كده استريحنا اهوت. تعبان نقوم نتمشى. يلا. ده احنا وصلنا اهوت يا امير، اخيرا وصلنا البيت اهو. استنى اما اخد نفسي بقى عشان اخبط. تعال نخبط بقى. هيفرح فيا قوي، هيطير من الفرح. ايوه. جال. ايوه. ازيك يا معلم باز؟ اهلا، انت مين يا عم؟ انا صاحبك يا عم بتاع مصر. يا عم صاحبنا ما اعرفكش. تعرفنيش؟ ايوه. انا يا اللي انت هتقول ده هيعمل لك البطاط. يا ابني ما هو ده صاحبي يا عم، ده يا احمد صاحبي. ما اعرفكش. ما تعرفنيش؟ ما شفتكش الا دلوقتي. يا عم ده انا صاحبي. ما اعرفكش ايه؟ ما تعرفنيش كيه؟ يا عم رو. هو ده اللي كان هيعمل لك البطاط. ده طلع ما يعرفنيش. شوف ادي الصحاب. يلا يا ابني نعود تاني. احنا كنا عاملين نفس ان احنا هنيجي نفطر عنده النهارده. هسكر الباب في وشي.